معكم خوكم عادل. دونك الدوزيام بارتي تاع لا فيديو تاع الكود ستايلينغ في البي اش بي. دونك فوالا كيما شفنا في الفيديو الاولى. دونك حكينا اون جينيرال سي كوا الكود ستايلينغ. دونك وانا رايحين نخدموا حنايا الكود ستايلينغ تاعنا اللي خيرناه سي لو بي اس ار 12. دونك فوالا دونك حبسنا في لا فيديو الاولى. دونك وين لا فيديو دوزيام هادي وين قلت لكم دوكا راح نفيريفي لو كود ديالي باش ندير له ميزاجور. دونك نتشاكي كامل لو كود ديالي بوكو بلوس. خيرت غير لو كور الدومين. دونك خيرت الدومين في الكور ديالي دونك باش نفيريفي ونكوريجي لو كور تاعي. دونك بعد ما ستالينا لو بي اش بي كود سنايفر. دونك فوالا لا سانتاكس برك سي سا لا دوكيومونطاسيون قلت لكم. دونك تلقى في الريبو اوفيسيال. دونك راكم تلقاو كامل في الكود سنايفر راكم تلقاو ليوتيليزاسيون تاع لي كوموند وشاك كوموند واش دير وكيفاش. دونك فوالا دونك سامبل فاهم. دونك هو سامبل. دونك تقدر تستعمل ديريكتومون تقدر ما ديرش. دونك انا الكولرز درت الكولرز برك باش يعرف لي كولرز. دوك نوري لكم وين. دونك ستاندر باسكو هي تقدر تيتيليزي غير بي اش بي. دونك هذا سي البيناري تاعو. دونك ليكزيكوتابل. دونك سي بي اش بي سي اس حاب يقول الكود سنايفر. دونك وهنا الباث. هنايا الباث. دونك ستاندرد وتمدوش من ستاندرد تقدر دير غير هادو. دونك انا اجيتيت برك الكولر اجيتيت بون ستاندرد لوجيكمون. والوارنتي سافرتي دونك عطيت له لو 6. هذه تما الايرورز شحال راح يافيشي لي تما منين تبدا كيما نقولوا شغل زعما لا سونسيبيليتي تاعو. دونك انا عطيت له 6. دونك نمبر هاي ليك كي نروحو تروح لا دوكيومونطاسيون راك تلقاها ديريكتومون. دونك فوالا يسبيسيفي ديفرنت فاليو تاع لي ايرور وارنينغ باش تعفيشي زعما وقتاش تعفيشي لي زيرور. دونك رايت دوكا تكليكي اونطري يعطي لك الرابور شغل جور كيما البي اش بي كيما البي اش بي يونيت شغل يسكاني. دونك مي بلو رابيد. دونك باسكو يدخل ديريكتومون في لو فيشي. الور هامليك لي زيرور واش وقالك. دونك حنا واش لقانا باغ اكزومبل في لا كلاس هاديه. دونك واش هو يقول راهو يقول باللي عندنا لقات 8 تاع لي زيرور. دونك عندك الاولى هادي سي لالين. هنايا لو تيب اسكو ايرور ولا وارنينغ ولا حاجه واحده اخرى. دونك سي بور سا استعملت تاع الكولر برك باش افيشي لي كولر. هذا ما كان. دونك فوالا واش حاب يقول تاع الكولر. دونك هنا واش يقول لك. قال لي هنا في لالين 29 ويكتب لك هنا شحال كاين من الايرور ويكتب لك شحال من لالين ما هي افيكتيه. دونك فوالا تما انا عندي 4 لين برك اللي راهم افيكتيين. كيما هنايا لالين هذه لالين. دونك لالين 79 راني فيها عندي فيها 3 بروبليم. دونك اوفا 3 بروبليم تما جي با ريسبكتي ما ريسبكتيش الستاندرد الكود ستايلينغ. دونك وسي لا ميم شوز في هادوما. دونك هادوما نجوز عليهم لازم نجوز عليهم هذا بوحده ونكوريجيوهم. دونك ونكوريجيوهم مانيوالمون. دونك اي ابري في نوتر بارتي تاع فيديو نجوزو كيفاش نشوفو كيفاش نديروهم ان مانيير اوتوماتيك ازوال. دونك باسكو اكزيستي شغل تقدر ديرها مانيير اوتوماتيك. دونك انا هونيتمون دونك نحب نجوز قبل المانيوال وما نجوز الاوتوماتيك. اوتونكو ما درتش دي تيست مانيوال شغل جامي نيتيليزي ديريكتومون شغل ان سكريبت ولا اللي نخليه يموديفي لي في الكود تاعي بلا ما على بالي واش راهو يدير. دونك سي بور سا جو بريفير ندير كلش مانيوال. دونك خير. دونك باسكو ما نخلي حتى واحد يتوشي لي في الكود تاعي. دونك تما انا نبدل خير. دونك سي كيما يقول لك هذه هي الحاجه لا بلو شغل سيكوريتي. دونك هذه هي فوالا. دونك نروحو نفتحو لا كلاس. اوبس هادي. دونك على بالي علاش راهو فيها البروبليم هدايا باسكو هادي دونك سي
لا كلاس هادي سي اللي تكزيستي في الاوث تاع لارافال. دونك موديفيت فيها برك. دونك تريد. دونك اش قلت لكم ديجا، قلت لكم لارافال في الفيديو السابق تاعي، قلت لكم انا بيرسونيلمون، انا نحكي بيرسونيلمون ما يعجبنيش لو كود ستايل تاعو 100%. مانيش نحكي نقول كامل الكود ستايل تاعو عيان. دونك مي 100% ما يخرجش عليا. دونك فوالا. دونك انا نحب نريسبكتي. دونك هنا واش يقول لك في لالين 79 واش يقول لك؟ يقول لك only one argument is allowed per line in a multi line function call. وعلاش عاودها لي هنايا؟ دارها لي 3 فوا. دونك فوالا باسكو مانيش مريسبكتيها. دايوغ مانيش مريسبكتيها. دونك هو واش يقول لك هنايا في الاريز هادو it should be like this. باسكو هذا شغل ما نعطولوش لين وحده. دونك سي سا. نقدروا نسكانيو كي تحب. الا تحب تسكاني زعما غير كلاس وحده، دونك واش تزيد دير هنا في الباث، تزيد دير له سلاش وتعطيلو ولا تعطيلو كاريمون الباث هذايا. دونك الا راكم حابين ديروا غير بالوحده، دونك كي تحب تخدم شغل وحده بوحده. مي حنا في الكيس تاعنا ما يهمش، معليش. دونك راح نعاود لونسي سكان برك باش نشوف اسكو راح ينحي لي هادوما. دونك نورمالمون في لا كلاس هادية راح يقعد لنا ال 99 و 100. دونك ونشوفو. دونك نعاود لونسي دونك لا كلاس ديالي. دونك فوالا لوجيكمون يتبدل لا لين باسكو زدنا دي لين. دونك لوجيكمون يتبدل لهم لا لين. دونك دونك رانا بلا. تما واش نديرو دوكا؟ نعاودو نروحو لا كلاس اللي هي راه يقول 101. واش هو يقول لك؟ يقول لك only one argument is allowed per line in a multi-line function call. تسمى نفس الشيء، تسمى نفس دونك واش هو يقول لك هنا؟ يقول لك في الفانكشن هذه يقول لك تحق لازم لك يكون عندك يكون غير وحده اللي اجوتيوها تكون لين. تسمى واش هو حب يقول؟ هذه او يقول لازم تندار هكذا. تسمى حب يقول لك يكون عندك ان argument ولا function call وين راح يكون عندك في هذه بارامتر. دونك لي بارامتر هادوك دونك ما يكونوش في لين وحده. دونك لازم شغل تكون لين بار لين. دونك سي سا هذا هو ستاندارد. هاوليك كيفاش اكسبتي. دونك كي نعاودو نسكانيو هادو ما should be goes. هذه نورمالمون تروح. فوالا رانا فرينا. دونك لا كلاس هذيك دونك سي بون. دونك هذه خلاص راهي مريسبكتيا ستاندرد تاعنا 100%. دونك واش نديرو؟ حاب لونسي لو سكان، لونسي عليه هادو سكان برك individual. اوبس لازم نجيبها منه. دونك خلينا ندي غير internal service باسكو شفتش اسكو كوبيت يس. ونشوفو هاي كيما يكون عندك حتى ايرور ما يعرفش لك والو. دونك ستاديرس باست. دونك فوالا. دونك لا كلاس تاعنا هادي خلاص شغل فرينا هادوكا ما عندنا حتى مشكل فيها. رايت نكليريو سكرين نعاودو نكملو. وانا رايحين. دونك الدوزيام عندنا لو سيرفيس هدايا. دونك
لا كلاس هذه سيرفيس لو سيرفيس ريجستر. وش هو يقول لك؟ هو يقول لك لالين 36 قال لك سبيس بيفور اوبننج بارنتز اوف فانكشنز كول بروهيبيتد. تما قال لك ممنوع دير سبيس مور ما تفتح البارنتز. نروحوا للكود باش نشوفوها. بون باش تروح ديريكت مول لالين في البي اش بي ستاف. دونك سا ديبون. دونك في الماك تعبس كاماند ال لاين تسمى جامب اور جو تو لاين. دونك 36. دونك هنايا واش راهو يقول لك؟ رايت قال لك سبيس بيفور اوبننج بارنتز. تسمى يحكي لك هنا على السبيس هذا قبل ما نفتحو هذا ممنوع. دونك حنا واش راح نديرو؟ نحكمو لا كلاس هذه نسكانيوها وحدها. بس برك تشوف برك ندو من السيرفيس ونروح. ودوك نشوفو راهو المشكل باسكو البي اس ار 12 كيف تسمى دونك على باليش واش داروا 100%. قريت شويه تما دونك قدرت ما قريتش كامل لا دوكيومونطاسيون تاعو واش داروا كوم حاجه جديده فيه. دونك سي سا. دونك سي بور سا كان دي زوتي هادو اللي يعاونوك تما لوجيكمون راك تكوريجي ولوجيكمون راك تزيد تفهم تعرف باش تكوريجي لو كود ديالك. دونك هكذايا باش انا ومن بعد واش نزيد ندير ابديت ولا ندير ميزاجور للكود ديالي. دونك هو واش قال لك لالين 36. دونك هنا دونك هنايا راهو يقول حاجه فانكشن كول بروهيبيت. جو بونس هو يحكي على هذه. دونك الفالي تكون هكذا شغل وي فوالا سي سا. ديجا اصلا هكا شغل تبان سي با لوجيك. فوالا باسكو انا درتها شغل بالعقليات تاع عقليات تاع الراي مي غلطه. ديجا اصلا كي تشوفها هكذا شغل تباني اللوجيك تبع شغل كي تشوفها شغل تفيق باسكو هادي سي اون كلاس. دونك لوجيكمون هادو سي لي بارامتر تاع لا كلاس هادي. دونك الكونستراكتور دونك لوجيكمون دونك فوالا. زيد هادي وحدين ديكوفريتها انتو ليكا مازال ما قريتش واش قال لك. قال لك في لالين كانوا طروا قال لك ان امتي لاين ار نوت allowed in multi line function calls which is صح. دونك انا ديجا وحدي شفتها قلت تفتح فاسين بعد. دونك هاد لالين دونك زياده. دونك فوالا هنا هادي نورمالمون خلاص راهي كلير سي بون. دونك فرينا زوج مشاكل هنايا. تعاود ترجع لالين مثلا تعاود تلونسي يقول لك عندك مشكل لالين هنا ما تكونش هاد لالين. دونك سي صح. نعاودو نلونسيو لو كود تاعنا من دار جديد. دونك باش نفيريفيو كامل الدومين. دونك واش عندي دوكا؟ دونك عندي هاد لو سيرفيس. دونك نفوتو عليه لو سيرفيس هذا نشوفو واش يخصو. نديه غير منه. واش من لالين راهو يحكي. قال لك لالين 37. Right. The first expression of multi-line control structure must be on the line after the operating parenthesis. وصلنا دونك نشوفو واش نديرو. يس او يحكي لنا على هادي. دونك عندنا هنايا عندنا دوز اوبسيون نقدروا نديروهم. دونك هادي باسكو راهي طويله هكذا. دونك نسكانيو كيما راه سيو نسكانيو لو كود هكذايا نورمالمون يجوزو. ودوك نقول لكم واش كاين تاني على واش كاين كومبليني. دونك فوالا هادي جوزها. دونك فوالا هذا هو المشكل. دونك هنايا دونك هادي عنده راهي في لين وحده يسحقها باسكو اف
هذه لازم نديروا لها نشوفوا لها حل. باسكو من داك يكون عندك دي فونكسيون طوال، دونك ما تقدرش ديرهم في لين وحده. هذه اوناتمو هذه سيتي تاع لارافال كانوا دايرينها هكا. دونك بس قلت لكم هادوما سي يوتيليزي تسمى الباور تاع لارافال. دونك الاوث دونك لوجيكمون موديفيت فيه رجعتو سي دي سيرفيس. دونك سي هادي في سيتي اوفيسيالمون تاع لارافال. دونك راك تشوف. دونك هما ديجا اصلا ماهمش، انا قلت لكم علاش قلت لكم. دونك بارفوا دونك هما ماشي ريسبكتيو ستاندارد 100%. دونك وانا نحب نتبع الستاندارد 100%. دونك دوك نفيريفيو، دوك نكوريجيو، ودوك نشوفو هادية كيفاش نديرو لها تويك. باسك طويله كيف طويله شغل ما تساعدناش. دونك لازم نلقاو لها حل. هو قال لك the first expression وكيف عندك the closing لازم يكونوا must be on the line after the opening parenthesis. Right. باسكو هذه الاوبنينغ هو لازم يكون عنده لازم تكون عنده في الامام، تكون عنده في الامام لين بريف نخلوها هكذا ومن بعد نلقاو لها الحل. لازم نبدل ندير كلكو دي كونفيغ دوك نشوف. ولا في الكيس هدايا دونك سا ديبون. لا في الكيس هدايا باسكو ماشي فريمون طويله. دونك نورمالمون بالك يجوزها. دونك سي سا ستاندارد هو قال تبع. نعاودو نزيدو نفيريفيو. دونك ما قعدناش بزاف، قعدنا هادوما collection what we did miss here. right. La ligne 47. La ligne 47. Expected one space after class keywords. يس هادي سورمون كاش ما توشيتها غلطة. دونك رايت عندنا الاخراني لا لين 47 لوجيكمون باسكو هادي سيتي لا ميم كلاس. دونك سي كوبي كولي برك كاين غير كلكو ديفيرونس باسكو عندي الانتيتيز فاكتوريز وعندي الكوليكشن. دونك we all good, we all set now. دونك فوالا. دونك هذا ان اكزومبل تاع البي اس ار. دونك كيما راكم تشوفوا دونك الدومين، دونك الدومين تاعي راهو 100% مريسبكتي بالبي اس ار 12 ستاندرد. دونك هاي كيفاش درنا كلينا. دونك انا من بعد لوجيكمون مش ندير الفيديو كامل. دونك راكم فهمتوا كيفاش ابيبري نديرو ونكوريجيو. دونك مي سي بيان دونك تقراو على ستاندرد اللي ما عنده اوكين صادير انفورماسيون حاجه جديده عليه، ولي ماشي حاجه جديده عليه
دونك وما يعرفش لوتي هذا. دونك فوالا ان شاء الله تكونوا استفدتوا بالمعلومه هذه. دونك هادو ماشي بارمي لي زوتي اللي نخدم بهم كيما يقول لك شغل يوميا. دونك كاين بزاف دي زوتي، ندير فيديو ان شاء الله على لي زوتي كيفاش ستادير. كاين بزاف دي زوتي اللي نخدم بهم تاني يوميا. دونك كيفاش نماناجي البروجي تاعي، دونك اللي نخدم بهم اون جينيرال. مام كيفاش الباش واش ندير لي زالياس فاس لي ستادير دايلي نخدم بهم بزاف دي تروك. دونك فوالا كان معكم خوكم عادل ديزاتوتس. دونك هذه دوك تلقاوها في لاشين تاع ديزاتوتس. دونك فوالا اي لا بروشان فوا تكون كاينه نوتر فيديو كيفاش نديرو لا كوريكسيون اوتوماتيك دونك تاع لو كود. دونك جينيرالمون انا ما نخدمش بها، انا جو بريفير ندير مانويل باسكو از اشاك فوا نخدم باسكو فات جينيرالمون كيفاش ندير باسكو نخدم انايا عندي واسمو توجور نوتيليزي الكونتينيوس انتجريشن سي دي والسي دي اي. دونك السي اي السي دي والسي اي. دونك كاش ما ننساكش حاجه ولا دونك لوجيكمون راح تريقل تما. ومام طون دونك كاين تاني كوش درت كاين ان هوك، تقدر دير هوك في الكوميت تما بيفور كوميت تما قبل ما تكوميتي لو كود ديالك. قبل ما تكوميتي لو كود ديالك دير هوك بري هوك بري كوميت هوك يفيريفي لك سي جامي تنسى حاجه باسكو تنسى مع الوقت فاهم ستاندرد. دونك كي تنساكش حاجه ولا ما يخليكش تكوميتي حتى وين تكوريجي باش ايفيتي بزاف هذوك لي كوميت اشاك فوا تكوميتي ومن بعد الكود ديالك ما يباسيلكش في البابلاين. دونك راح تكونسومي بزاف. ودونك تسمى كاين بزاف ديزاستوس تقدر ديرهم لوكلي قبل ما دير وكل حاجه شغل اوتوماتيك وميم طون شغل تنبهك وتخليك تكوريجي العفايس وتريفيو لو كود تاعك اول ذا تايم. دونك سيو ايفيتي وانا شغل بيرسونالمون دونك انا ايفيتي ماكسيموم دي سكريبت لي يديروا لي لا كوريكسيون اوتوماتيك في لو كود تاعي. دونك هادي جامي ما شغل ما ندير مانوال مي دي تروك اللي يوريلك يقول لك قال او عندك بروبليم هنا ما انت تروح تفيريفي البروبليم وتكوريجيه وي. دونك سا سرا ميو. دونك تسمى باش تكون عاباك واش عندك في لو كود ديالك. فوالا خوتي كان معكم خوكم عادل، نشوفكم في فيديو واحد اخرى ان شاء الله في ديزاتوتس. السلام عليكم.